اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا فاطمة. السلام عليك يا أبا الحسن روحي لك الفداء يا ولي الله. السلام عليك يا إمام المتقين يا ولي الله. وصل على محمد قولي اللهم صل على محمد وآل يسر ولا تعسر. كان الكلام في المحاضرة السابقة التي وكنا قد والجبن والبخل